يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجواد المتكبر الخالق البارئ المستغفر القهار الوهاب الرزاق الكريم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العفيف الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الوكيل القوي المتين الحي الحميد المحسن المبدي والمعيد المحيي المميت الحي القيوم المقتدر المكلف المؤخر الظاهر الباطن الظلال المتعالق الدواء المنتهي مالك الملك ذو الجلال والإكرام المحسن الجامع الغني المغني المانع الصافي النور الحادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور